مشاري يمكن يوم برلماني طويل يعني تجاوز العشر ساعات يعني نعم. الاستجواب قارب على الانتهاء الآن، يعني بعد أن انتهى الوزير من الردود نعم. على المستجوبين وتفنيد محاوره، وانتهى المستجوبين من عرض محاورهم كاملة في الفقرتين. الآن يتحدث مؤيد ومعارض 3 و3. انت يعني أنا خرجت من الجلسة والنائب عدنان المطوع بعد أن تحدث كمعارضا، تحدث النائب الطبطبائي مؤيدا للجلسة. الوزير اعترض على نعم. يعني اعترض الرئاسة على يعني خروج المؤيد النائب الدكتور ويد الطبطبائي عن محاور الاستجواب، لكن الجلسة تسير على ما يرام حتى هذه اللحظة. نعم. يعني للوقوف على تفاصيل أكثر معنا الدكتور خالد المطيري عضو مجلس الأمة أبو بدر. كيف ترى جلسة الاستجواب اليوم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. جلسة الاستجواب اليوم كانت يعني جلسة راقية من الطرفين، وإن كان هناك بعض الملاحظات يعني، لكن بشكل عام الجلسة كانت راقية. أعتقد أن المستجوبين وجهوا رسالة واضحة ووضعوا أيديهم على الجرح من خلال المحاور الثمانية، عكس ما رأينا أو ما سمعنا من الوزير. يعني لم نرى إجابات واضحة على المحاور الثمان. أعطينا فرصة كذلك بعد ردود الأعضاء عليه كان لا تعليق. لم نجد إجابات مقنعة حول بعض الأمور اللي على أبرزها طبعا اللي موضوع الاستثمارات الخارجية وخسائر في صناديق الاستثمار، وكذلك موضوع أملاك الدولة، وموضوع تعامل كوزير مالية مع موضوع القروض. طيب دكتور، يمكن هناك توجه للأغلبية بطرح الثقة بالوزير المستجوب وإحالته إلى محكمة الوزراء. هل ترى أن هذه الخطوة هي الحل لما عرض من محاور ومشاكل في الجلسة؟ طبعا يعني احنا لا ننتهي بهذا الموقف. احنا كما أعلن بعض الزملاء أن لنا يعني لدينا نية إن شاء الله في الجلسة القادمة تخصيص ساعة للحديث عن هذه التجاوزات وتشكيل لجنة تتابع هذه التجاوزات. هناك من يتوقع يعني توسع دائرة الخلاف بين المستجوب والوزير إلى الأغلبية والحكومة. هل تتوقع استمرار الأزمة بعد استجواب الوزير الشمالي أو لا؟ والله أنا أعتقد الوزير الشمالي يمثل الحقبة السابقة، يعني لذلك كان هناك تحفظ كبير من الأغلبية على توزير هذا الوزير. أعتقد أن تم استجواب رئيس مجلس الوزراء وكذلك استجواب وزير الداخلية ووزير الإعلام، ومواقفنا كانت واضحة. احنا اليوم لم نستجوب عبطا، يعني المستجوبين لم يكن استجواب يعني مستعجلين فيه. شاوروا وكان هناك يعني تروي واضح، وطرحوا 8 محاور تدين الوزير. أعتقد أن الحكومة إذا تتعامل مع الديمقراطية يجب أن تقبل بهذه النتيجة. لو كان الوزير على قدرة كافية للرد على المحاور، أعتقد أنه راح يجد له تأييد من معظم النواب بما فيهم نواب الأغلبية. دكتور، يعني التدوير الوزاري أو تشكيل جديد للوزارة هل هو الحل لمسلسل الاستجوابات القادم للحكومة أو لا؟ نعم، أعتقد أن التدوير الآن أصبح يعني أمر حتمي، يعني فيما يخص الوزير الحالي هذا المستجوب اليوم. أعتقد أنه يعني هو سوف يرحل بعد تقديم طلب رفع طرح الثقة عفوا. كذلك هناك كذا وزير، يعني إذا كان هناك تعديل أتمنى أن يشملهم هذا التدوير، وعلى رأسهم وزير الدفاع. تمام. دكتور، ختاما، تتوقع هناك طرح ثقة سيقدم في جلسة اليوم أو لا؟ احنا استمعنا إلى ردود الوزير في الجولتين، الجولة الأولى والجولة الثانية. أنا عن نفسي راح أوقع كتاب طرح الثقة في الوزير. شكرا دكتور خالد شخير. مشاري، كما يعني استمعنا إلى عضو مجلس الأمة خالد شخير، أخيرا قام النائب الطبطبائي في الجلسة اليوم وصرح أن يعني كتاب أو ورقة عدم التعاون لم توقع حتى الآن، لكنه يعني بشكل سريع قال أن الكتاب لن يستغرق دقيقتين حتى ينتهي منه ويقدم إلى أمانة المجلس. نعم، شكرا لك ضاري الإبلهي زميلنا في مجلس الأمة.